السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. متابعين قناة أكلات من زمن فات. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا كده بخير. النهاردة هعمل معاكم بلح الشام بطريقة حلوة قوي من غير بيض. في ناس كتير بيحبوا بلح الشام من غير بيض، وانا منهم. ما بحبش بلح الشام ابدا لما يكون عليه بيض، عشان كده في العادي يعني ما بشتريهوش من بره، لان دايما اللي بيبقى بره بيبقى عليه بيض. فانا هعمله معاكم دلوقتي في البيت من غير بيض. اول حاجه في طريقه عمل البلح الشام اللي من غير بيض، هجيب حله وهحط فيها كوبايه ميه. يبقى دي كوبايه ميه اهي، وهحط كمان مع كوبايه الميه ربع كوبايه زيت زي ما انتم شايفين كده. يبقى انا حطيت ربع كوبايه زيت، ربع كوبايه زيت صغيره وكوبايه ميه. هحط كمان على الميه والزيت نقطه فانيليا كده. لو انت عايزه تحطي فانيليا باودر حطي، انا حطيت فانيليا سايله بتبقى ريحتها قويه عن الفانيليا التانية. وهنحط كمان على الكوبايه الميه والربع زيت هنحط معلقه سكر كبيره، معلقه اكل. عايزه تستبدليها بمعلقه عسل نحل ماشي، بس انا هحط سكر. يبقى ايه، معلقه من السكر مليانه، وكوبايه ميه وربع زيت وفانيليا سايله او باودر، وهقلبهم كويس. لو انت عندك عسل هيبقى برضو كويس. عايزه تحطي زيت ما يجراش حاجه، عايزه تحطي سكر ما يجراش حاجه. هسيبهم طبعا لحد ما يغلوا. زي ما انتم شايفين هما بدأوا يغلوا اهو، الميه بدأت تغلي. شايفين لازم تغلي كويس كده. اول ما الميه تغلي كويس زي ما انتم شايفين هوطي النار شويه واسيبها برضو على النار، وهنزل بكوبايه من الدقيق. يبقى كوبايه الميه احط لها كوبايه دقيق. هنزل بقى كوبايه الدقيق دي واقلب كويس جدا، وهنزل كمان معاها بمعلقه نشا. يبقى انا حطيت كوبايه دقيق ومعلقه نشا، وهقلب كويس جدا كده. طبعا النار ما زالت واطيه. هسلكها كده من المضرب. النار طبعا زي ما انتم شايفين ما زالت واطيه، يعني انا ما طفيتش. وهقلبها برضو تاني كويس كده. اول ما الدقيق بتاعي يختفي هطفي النار. بس كده زي ما انتم شايفين الدقيق اختفى اهو. هطفي النار بعد ما قلبتها كده، هي عشان كوبايه فهي اهي شايفين مسكت في المضرب اهي. انا عايزه القوام ده. بعد كده هطفي البوتاجاز وهاخد الخليط ده افضيه على صينيه بالطريقه دي كده. بعد كده هاخد العجينه بتاعتي احطها افردها على صينيه زي ما انتم شايفين كده، وافتح فيها كده بالمعلقه عشان تبرد. اقلب فيها كده اهو كده، بحيث ان السخونيه دي تطلع منها، واقدر ان انا اعجنها بايدي. هي دلوقتي سخنه
فانا مش قادره ان انا اعجنها بايدي، فانا بقلبها بس كده لحد ما تبرد، وبعد كده هنقلبها هنعجنها بايدينا طبعا. هنا بقى كده العجينه بردت، فانا هعجنها بايدي كويس جدا. شايفين بعجنها ازاي؟ بعد ما العجينه بردت بقى وقدرت ان انا استحمل السخونيه اللي فيها، هعجنها بقى كويس كده زي ما انتم شايفين كده. طبعا انا مش عامله كتير زي ما انتم شايفين، هي كوبايه دقيق واحده، عليها ربع زيت، على كوبايه ميه، ونقطتين فانيليا سايله او بودر، ومعلقه سكر كبيره او معلقه عسل. لما كل ده بيغلي بننزل بالدقيق وبنعجنها زي ما انتم شايفين كتير كده. اصبحت العجينه زي ما انتم شايفين لينه وجميله بالطريقه دي. هنبدا بقى ان احنا نشكلها، واوريكم انا هشكلها ازاي بطريقه سهله جدا جدا من غير اي وجع دماغ. هاخد بقى العجينه اللي على الصينيه الصغيره بتاعتي دي عشان اشكل على الصينيه الكبيره دي. هعمل هجيب القمح بتاع الحلواني اللي زي ده، مش هطلع الكيس ولا حاجه لان انا ما بحبش استخدم الكيس بتاع الحلواني ده، بيضايق. فانا زي ما انتم شايفين جبت القمع اهو بس، وهستخدمه لان هي كميه مش كبيره، فهعملها بمنتهى السهوله بالقمع ده. هاخد العجينه بتاعتي كده حته بحته، وهدلكها كده وهحطها في القمع بتاعي ده، وهضغط كده اهو. بصوا شايفين؟ هعمل كل الكميه بالطريقه دي اهو. شايفين يا جماعه اهو؟ هعمل كل الكميه بالطريقه دي. وطبعا هنا الميزه هنا البلح الشام اللي من غير بيض، الميزه بتاعته ان انت ممكن تقطعيه كله على الصينيه بالطريقه اللي انا بعملها دي. يعني هتقطعيه كله على الصينيه وبعد كده هتروحي تقليه. شايفه؟ احنا هنقطعه كله بالطريقه دي. انت بقى شايفه المنظر بتاعه؟ انت بقى عايزه تعمليه كبير صغير اللي يعجبك. وده كان المقدار اللي احنا عملناه، اللي هو كوبايه الميه على كوبايه الدقيق. ممكن بقى ان انت تحطيه في التلاجة بتاع نص ساعة قبل ما تقليه، وممكن تقليه على طول. انا هسيبه في التلاجة نص ساعة وبعد كده هنقليه مع بعض. هنا زي ما انتم شايفين بدأ البلح الشام يطلع لفوق. شايفين منظره اهو؟ شايفة؟ بدأ يطلع لفوق اهو. وبقلب بقى براحتي. بصي بنقلب ازاي اهو. اهم حاجة ان انت ما تحطيش فيه الشوكة او المعلقة في الاول. شايفة خفيف وعامل ازاي؟ بسم الله ما شاء الله. شايفه؟ وبتقلبيه بقى براحتك اهو خالص. شايفه منظره في الطاسه في الحله اهو. شايفه خفيف وجميل ازاي؟ اول بقى ما يوصل اللون ده هنطلعه اهو. شايفه؟ ولا بيرغي ولا بيعمل ريحه زفره في الطاسه ولا اي حاجه خالص. هبدا بقى اطلعه زي ما انتم شايفين اهو. طبعا ما تحاوليش ان هو يتحرق منك قوي، احنا عايزين لونه ذهبي بس كده، يبقى جميل وهو لونه ذهبي كده. وهنصفيه كويس كده، وننزل برضو بالكمية اللي باقية. اسهل من كده مفيش.
غير بقى البلح التاني اللي بيبقى بالبيض. البلح التاني بيضايقك لان انتي بتبقي بتقطعي على طول في الطاسه، فبيرغي منك. انا مجرباه بيرغي منك، وما بتبقيش انتي اساسا وانتي بتحطي في الطاسه شايفه الطاسه من جوه شكلها ايه. الرغاوي بتبقى ماليه الطاسه وبتضايقك. انا عن نفسي جربته مره ما عجبنيش ابدا. خلاص كده احنا خلصنا الكميه كلها اهي، يا دوبك على مرتين. شايفه هو كده اتصفى خلاص. شايفه انا هعمل فيه ايه بقى؟ انا مش عامله شربات للبلح الشام ده. انا هعمل ايه عشان يبقى صحي؟ انا مش عايزاه ان انا اعمله بشربات. هعمل ايه بدل الشربات؟ لانه زي ما انتم شايفين الكميه اللي انا عاملاها مش كتيره. هجيب اللي انا طلعته كده وهنزل عليه بمعلقه من العسل النحل، بس بالطريقه دي لان احنا حاطين في سكر. وهقلب اعمله كده. شايفين الصوت بتاعه؟ شايفين انا بعمل دول على بال الباقيين ما يتقلوا. شايفين سامعه صوته عامل ازاي؟ من غير شربات، من غير اي حاجه، لان هو اساسا مسكر، لان هو فيه سكر من جوه، او انت حاطه له عسل من جوه. اهو كفايه قوي معلقه العسل اللي احنا حطيناها دي. اهو وهنكمل قلي المقدار اللي باقي. رائع يا جماعه، رائع والله. انا جربت البلح الشام بالطريقه اللي هي بتاعه البيض، وما عجبناش خالص في البيت ومحدش كله. اولا بيبقى ريحته زفاره مهما تحطي فانيليا. تاني حاجه في القلي بيبقى صعب جدا، بيقعد يرغي ويبقى مقرف، يعني ما بيبقاش حلو برده في الطاسه. لكن ده زي ما انتم شايفين اهو. شايفين جماله؟ شايفين صوته؟ شايفه الصوت بتاعه؟ شايفه مقرمش ازاي؟ وكفايه قوي ان انتي ترشي له رشه العسل عشان يبقى صحي برده، لان طبعا العسل بيبقى صحي عن السكر.